ألقت هذه الأسرة المباركة، أسرة أبي المحاسن، عصا الترحال في دمشق. شب هذا الفتى ونشأ وترعرع في مساجد دمشق وجوامعها، ثنى الركب وطاف على الشيوخ، حتى طاف على أكثر من 200 شيخ، يجثو عند هذا تارة وعند هذا تارة. ثنى الركب حفظ القرآن، حفظ الجمع بين الصحيحين، اتسع أفقه وتفتق ذهنه، وبدت علامات النجابة ظاهرة عليه. شرب ابن تيمية القرآن الكريم حتى ارتوى منه، فلازمه القرآن ورافقه في صغره، في فتوته، في شبابه، في محنه وفي سجنه، بل وفي لحظات موته وسكراته، حتى فارق الحياة مع القرآن الكريم وهو يتلو القرآن. واصل ابن تيمية طريق طلب العلم على جادة السلف الصالح، حتى على كعبه وارتفع اسمه، فصار ذا صيت شائع وخبر ذائع. أذن له بالإفتاء وهو في سن 17، وتولى التدريس في المدرسة السكرية بدمشق في سن 21، وبعد 2 وتحديدا بعد وفاة والده رحمه الله تولى مشيختها، وما أن بلغ 30 حتى فسر القرآن الكريم في الجامع الأموي بدمشق. هكذا كانت نشأته، بيت صالح وتعلق بالقرآن الكريم، زهد وورع وعبادة، تعظيم لنصوص الوحيين، تعلق بسلف هذه الأمة. ابن تيمية لم يتخرج في جامعات الغرب، ولم يلمع ويصدر لهذه الأمة دون أن يكون له إسناد أو تعلق بسلفها وأئمتها. ابن تيمية يا كرام لم يتصدر ولم يدرس أو يفتي حتى أذن له الكبار. علامات النجابة والذكاء والفطنة ظهرت عليه حتى أبهرت الناس. يغدو إلى المساجد والجوامع، يلحظه يهودي تفرس في ابن تيمية، فرأى فيه أمرا عجيبا. رأى أن هذا الغلام، أن هذا الشاب الذي يتوقد ذكاء وفطنة، رأى فيه مستقبلا كبيرا لهذه الأمة. بدأ هذا اليهودي بإلقاء الشبه وطرح المشكلات والمعضلات والأسئلة على ابن تيمية في طريقه إلى المسجد. يعترضه اليهودي، يسأله، وابن تيمية يا كرام يجيب بما فتح الله عليه، يدفع الشبه ويفندها، يجيب اليهودية بحلم وعلم وحكمة، حتى إذا ما تسلل الإيمان إلى قلب ذلكم اليهودي أعلن إسلامه على يدي شيخ الإسلام ابن تيمية. ابن تيمية يا كرام أخذ على نفسه العهد أن يعيد الأمة إلى الطريق الصحيح المستقيم، أن يعلق القلوب بخالقها جل في علاه. ابن تيمية رفض مظاهر الوثنية والشرك والتي بدأت تتسلل إلى مجتمع المسلمين، رفضها بعلم ورفضها بحلم وحكمة. أراد تنقية عبادات الناس مما علق بها من بدع ومحدثات وخرافات. ابن تيمية يا كرام
أراد إعادة الناس إلى المنبع الصافي المتفجر من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا ينبغي أن تكون نشأة هذا الجيل إذا أراد السير والمضي قدما على خطى ابن تيمية وعلى خطى السالفين. تعلق بالقرآن، تعظيم لسنة المصطفى العدنان صلى الله عليه وسلم، تعظيم للأئمة، تعظيم لسلف الأمة، عناية ورعاية بجناب التوحيد، تعظيم لحق المصطفى صلى الله عليه وسلم.